حطه. يحكي لي. واسمع. حنتزوج. واسمع الطفلة اللي حتزوجها. يسرى. تقرا معاك؟ اه. وكيفاش قلت لها بلاك حاب تزوجها؟ اه. واش قالت لك؟ قلت لك كاش كان مشكل. قبلتك. قبلتك، وفاميلتها مقابلين؟ Bien sûr، ردتهم كاع كيما راه. ولا تعجبك؟ شابة هيلة. وين موالف تشوفها؟ وين موالف تشوفها؟ في السطح. طلع عليها في السطح. صح، هذا هو العرس وقتاش ان شاء الله؟ هذه كانت. وقتاش؟ 39 العشاء و 38 العشاء. كيفاش بصح؟ شنو كيفاه؟ وين موالف تهضر معاها؟ وين؟ وين موالفين تهضر؟ تمسك. في القسم. في الساحة. تسمى انت ساعة. تقابرها في ساحة. اه. واش تقول لها بصح؟ واش تقول لها؟ بجيب الخاتم. قلت لي باباها واش عنده اسمها؟ طلبة صويل. شابه يا اخي. اه. وانت بصح شنو شغل هاد العفسة، شغل على جال 300 اللي عجبتك؟ عليها هي. ماشي على جال دراهمها؟ اه bien sûr، لا لا لا. بصح هي تحبها. اسف، بصح هي، استنى استنى، اسف، بصح هي لا باس بها، لا باس بها. لاباس هما. عندهم دراهم. عندهم 600 اورو عندهم. عندهم 600 اورو. اه. صح، واش راك ناوي ان شاء الله دوكا؟ تزوج. راك ناوي تزوجها؟ اه. تسمى انت نيتك راك ناوي الخير. انا حكمتها الاولى بصح. راك حاكمها خلاص. اه خلاص، انا نقبضيها. اسمع، بصح ولو كان زعما تبدلك؟ ما تبدلنيش. إيه، بصح وكان زعما تبدلك تروح خلاص. تزوج؟ هضرت معاها خلاص. فهمتوا؟ اه. اه يا ماشي على خلاص. جال دراهم، ماشي على مش جال. على جال دراهم، الخير مهم. انت ناوي الخير. مهم نتزوج. صح، معليش، اسمع، من بعد ان شاء الله كي تزوجوا كيفاش، وين تسكنوا؟ بوزريعة من الحل بوزريعة. وين تروح البوزريعه؟ وين واش كاين بوزريعه؟ الضاع فارغة قوة électricité ما. فيها électricité والماء؟ ايه، يا ربي الماء، يا ربي électricité. صح، وان شاء الله كيفاش راك ناوي تعيش؟ كيفاش راك ناوي تعيش باش Normal. باش راك ناوي تعيش؟ بخير. صح، واش تخدم؟ واش تخدم؟ واش تصرف عليها؟ كي تصرف عليها؟ نخدم gendarme في البنكة. Gendarme في البنكه. ندير كلش على جال خلاص. لا كلش. تحسن انت دوكا من بعد واش؟ لا لا، انت كي تجوز ولا بابا كي يجوز ها؟ ولا كي يجوز ها؟ ما نحبسوش، يكون دايسنتي ولا ما نحبسوش. Parce que gendarme. ايه، parce que انت gendarme. صح، معليش، صح، واش تاكلوا؟ واش تولوا تاكلوا ان شاء الله؟ بطاطا مقلية، بطاطا مقلبة، شلاضة. وتقعدوا تاكلوا غير البطاطا، سمعت. شغل بطاطا، نبدل الروز شوية، مقارون، سباغيتي. سباغيتي. صح، اسمع، قولي، هي تعرف طيب؟ سقسيتها؟ تعرف هيلة. دخلها غير هايلة. اسمع، هي اكسيو تعرف طيب؟ اه. تسيتها ولا ما تسيتهاش؟ تسيتها. اسمع، او يسرى، بصح واش تقول لها؟ ها؟ واش تقول لها؟ غني لها شو. آه يا الزينة، نادتي فينا أنا منقلبين حوسنا عنك ما لقينا. آه يا الزينة، نادتي فينا أنا مقلبين حوسنا عنك ما لقينا. صحيح، اسمع اسمع.